عنده دمع الشريفة يبكي بنت الليل. هذا شاعر باسم كربلاء. بدا التكبير الاكشر يوصل لبغداد، وبدا موت الجناسي يهدد الفقرة، وبدا دمع الشريفة يبكي بنت الليل. من شافت الخيط يساوم الابره، نزح حتى الهوى والطير والانسان، وبدا يعيش العراق المرحلة الخطرة. دين اهل اللحايا المدري من يا دين رجع يكسر الضلوع اللي يحشد الزهرة. دين اهل اللحايا نزح حتى الهوى والطير والانسان، وبدا يعيش العراق المرحلة الخطرة. دين اهل اللحايا المدري من يا دين رجع يكسر الضلوع اللي يعشق الزهرة. وطلعت روح امنا شافت التصوير منها على النهر والوادي من كتره، واكو ملثم وجه وبجفه كان سلاح يرمي وبطلقات ويشمره. وطلعت روح امنا شافت التصوير ابنها على النهر والوادي بكتره، واكو ملثم وجه وبجفه كان سلاح يرموا ليدها بطلقات ويشمره. وبقينا نراقب السيد والقلوب تفور، وبيان الجمعة ما ادري شلون ننتظره. ومن صدرة الفتوى اختارت ام عريف، وركضنا على السواتر ركضة المهرة. وبقينا نراقب السيد والقلوب تفور، وبيان الجمعة ما ادري شلون ننتظره. ومن صدرة الفتوى اختارت ام عريف، وركضنا على السواتر ركضة المهرة. بقل من ساعة واحدة الحشد اسسناه، وبيضنا الوجه بوجوهنا السمرة. ما دورنا راتب اشهد العباس، بس عن حلفة الله داعش النورة. بقل من ساعة واحدة الحشد اسسناه، وبيضنا الوجه بوجوهنا السمرة. ما دورنا راتب اشهد العباس، بس عن حلفة الله الداعش ندوره. خلينا النجف تتباهى بالشبان، دفنا ماكو شيبة شافت بشعره. خلينا النجف تتباهى بالشبان، دفنا ماكو شيبة شافت بشعره. رجعنا العراق بصاية الشياب، نعم ورجال حيدر دوم منتصره. رجعنا العراق بصاية الشياب، نعم ورجال حيدر دوم منتصره. كل 10/12 نحتفل بالتحرير، وكل من ضحى بالدم لازم يشوفه.